ضيفنا اللي منورنا صانع المحتوى او البلوجر في مجال السفر محمد نبيل. ايه ارتباطك بالسفر ويعني ايه صانع محتوى للخروجات وللسفر؟ انا اسمي محمد نبيل. انا اصلا في الاساس دراستي كانت هندسه، بس كده قرار من مده كبيره جدا ان انا اخد حياتي كلها ناحيه السفر. وانا صغير كده بابا اشترى لي خريطه انا واخواتي، خريطه كبيره جدا لسه متعلقه في بيت بابا لحد دلوقتي، حاجه كده متر 80 في 2 متر قدام السرير بتاعنا. وقال لي ايه، اكتب حلمك كده على الخريطه ديت. فكتبت ان انا يوم من الايام هلف العالم كله. الله. لسه موجوده لحد دلوقتي. ولفيت العالم كله. مصر الاول ده الاهم بالنسبه لي. ده القرار اللي انا اخدته في 2007 كده لما كنت متطوع في جمعيه بتساعد الاجانب ان هم يتعلموا عربي مقابل ان هم يتطوعوا بلغتهم. وبنت من البنات اللي كانت موجوده قالت لي محمد انا عايزه اكتشف مصر واسافر جوه مصر، اعمل ايه؟ فانا قعدت ثانيه كده قلت لها يا لهوي ده عندنا الاقصر واسوان وابو الهول جاي بكمل. قالت لا انا مش عايزه مصر بتاعت التلفزيون، انا عايزه مصر حقيقيه. قول لي ايه الكنوز الموجوده في مصر؟ قعدت ثانيه انا مش عارف بلدي. ومن يومها كل 3 شهور انا حافظه 11 سنه مفيش مكان على خريطه مصر كلها ما زرتوش. طب قول لي بكل فخر.